عليكم، غادي ندير لكم تحلية صحية شواله بالخضره. هذه هي شافيها فيها القرعة، هاي جبت القرعة الحمراء هاي لا، وجبت 7 حبات تمرات ثاني درتهم من هنا، وزوج كيسان تاع الماء، وجبت حبه تاع تشينا. تبغي تعصري ديري كاس، sinon ديري حبه تاع تشينا. هاي راني دايرة حبه تاع تشينا هنايا، وزدت 7 حبات تاع تمر، و150 غرام تاع قرعه الحمراء، وزوج كيسان تاع الماء درتهم فوق النار. عندك دبلتهم هنا شوية. هذه تاع القرعة الحمراء تاع اليقطين، وهنايا تاع اللفت. تبغي ديري اي خضرة، انا غادي ندير لك هذا. ها ولا هنا جبت حبه تاع اللفت وحبه تاني تاع تشينا وسبع حبات تاع تمر هنايا، وزوج كيسان تاع الماء فوق النار. قلت لك الحبة تاع اللفت جبتها نقيتها درتها، وحبه تاع تشينا، 7 حبات تاع تمر ها، وزوج كيسان تاع الماء هنايا في الماء درتهم فوق النار. ها ولا حتى كي طابوا لي هكا يطيبوا شوية al dente، ماشي زعما حتى ندبلهم كاع. وهنايا راني جايبه قرفه، وهنا راني جايبه كاس تاع الليم عصرته. شندير؟ النص نديره هنا والنص نديره هنا كيما ها هو. درك شا درت؟ درت 150 غرام تاع القرعة الحمراء تاع اليقطين، وسبع حبات تاع تمر، وحبه تاع تشينا. ما كاش حبه تاع تشينا عصرتي ديري كاس، ونص كاس تاع الليم، وزوج كيسان تاع الماء. هذه بالنسبة لليقطين. وهذه تاع اللفت، جبت حبه تاع اللفت وجبت 7 حبات تاع تمر وحبه تاع تشينا ونص كاس تاع الليم عصير الليمون، وزدت حبه تاع تشينا. هيا عندك ما عندكش حبه تاع تشينا عصرتي ديري العصير، وزوج كيسان تاع الماء فوق النار يغلي. قلت لك يقعد شوية al dente. هذه هي هذه تحلية تاع الخضرة. كاع اللي عنده كاش مرض ولا بهاد التحلية كلشي يتريقلا، surtout اللي عندهم مرض السكر مليح لهم بزاف هاد التحلية بزاف بزاف. هنا قرفه، وهادو للتزيين. راني جايبه الحرف والسانوج. قلت لك لا نتعلموا ندخلوا الزرارع في ماكلتنا. هنا مغرفه تاع مايزينا ومغرفه اخرى، خاطرش في هذا غادي ندير مغرفه تاع مايزينا وفي هذا مغرفه تاع مايزينا، بصح حتى نرحيهم هادو. شندير؟ نجيب شوية الماء، مايزينا خصني نحلها كيما هكا، ها في شوية تاع الماء كيما هكا نحلها كاع كيما هكا. هاي ها مغرفه غير وحده تاع الماكلة نزيدها هنا، هاي لا مغرفه وحده، والمغرفه الاخرى تاني نزيدها. هذيك زدتها في تاع اليقطين كبويه الحمراء، وهذه في تاع اللفت. ها اي خضرة اللي قلت لكم ديروها، القرعة الخضراء كاع كاع كاع، الدنجان كاع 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 اللي كي باغياته. ونجيب قرفه، شندير؟ شوفي مغرفه صغيرة ندير غير شوية شوية هنا وشوية هنا كيما هكا. انا دروك غادي نرحيهم كاع قبل ما نديرهم في النار، نرحيهم كاع كي تاع اللفت وكي تاع اليقطين القلعة الحمراء اللي رحيتهم. عندك رحيت كلشي، هذا تاع اللفت وهذا تاع القرعة. هنا قلت لك تاع اللفت، جبت حبه تاع اللفت قطعتها ودرتها في زوج كيسان تاع الماء، وحبه تاع تشينا، ونص كاس تاع الليم. بصح حتى كيطيب باش ندير داك النص كاس تاع الليم. هنايا غادي نقول لك، غادي نعاود لك، حبه تاع اللفت وزدت لها 7 حبات تاع التمر، وزدت لها حبه تاع تشينا، وزوج كيسان تاع الماء فوق النار يطيب al dente. هذا بالنسبة للفت. وهذا تاع القرعة، القرعة جبت 150 غرام تاع القرعة، وسبع حبات تاع التمر، وزدت حبه تاع تشينا، وزوج كيسان تاع الماء فوق النار. كي غلا الاخر كلشي ça y est طاب al dente، شادت قلعتهم، زدت لهم مغرفه تاع مايزينا حرحرتها في الماء، شفتوني كي درتها، وحده هنا وحده هنا، وزدت نص كاس تاع الليم هنا ونص كاس تاع الليم هنا، هنا شوية تاع القرفه، هنا تاني شوية. ها ولا رحيت كلشي. من الاحسن ترحي في blender، في ال bras مهما كان ما يرحيلكش كلشي، بصح blender يرحيلك غاية. دروك انايا شا ندير؟ هذه تاع اللفت غادي نروح نديرها في النار، نخلطها حتى تعقد شوية. تاع اللفت كي درتها فوق النار عندي، شوفي كي نشوفها هكا يدير فقاعات بدا يطبخ. نزيد له واحد دقيقة كيما هكا ونحيه من النار. ها ولا نضيف دروك شندير، ها ولا نقلع هذا وما تاع اليقطين مازال ما درتها، parce que ندير بواحد واحد. شندير قبل ما ندير فيه هاد les ramequins؟ نجيب القرفه، هيا شندير كاع؟ ندير ندردر هاكا الارضية تاعه شوية كيما هكا، كاع كيما راهم، قبل ما ندير هاد التحلية تاع الخضره. قلت لكم اي خضره ديري نفس الطريقه. شندير؟ نبدا نعمر، ها ندير طبقه هذه الاولى تاع اللفت كيما هكا، كاع هاد les ramequins. ومن بعد انا شندير؟ ندير هذيك تاع اليقطين فوق النار، ديك الزوجة تاع اليقطين هاي فوق النار. قلت لك غير تبدا دير دوك الفقاعات وتطبخ شوية صيد لها. ها ولا دروك غادي نضيف لها ونجيبها هنا. شندير؟ هذيك تاع اللفت هايلة درتها هنا، شفتوها؟ شندير؟ درت قبل الارضية تاعها درت القرفه، دروك الثاني غادي نزيد القرفه، ها هو هكا شوية، غير هكا ندردرو كيما هكا. قرفه مليحة بزاف اللي عندهم مرض السكر. ها اللي سالتني قالت لي لا نجم ندير فرينه لهاد التحلية في بلاصة المايزينا؟ ما تنجميش ديري لها فرينه، تولي ماشي صحية كي ديري فرينه، فرينه فيها السكر. هذه هي في بلاصة ما راكيش ماكش باغية ديري مايزينا، تنجمي ديري شعير ولا القمح، مغرفه تاع الشعير ولا تاع القمح ولا تحرحريها في الماء كيما هكا باش تكون لك صحية. وهاد التحلية الحرارة تاعها مركزه. ونجيب هذاك تاع اليقطين، ها voilà، شتي كي تشوفيه كيما هاك. بصح هاد التحلية بنينه بنينه وصحية، وشتي ما فيهاش السكر، السكر تاعها هو تمر طبيعي، كلشي راه هنا طبيعي وكلشي صحي. ها غادي نعمر كاع هاد les ramequins. زدت ديك التحلية تاع اليقطين، قلت لك الارض من تحت درت تاع اللفت وهنا تاع القرعة تاع اليقطين. هايا شوفي غير ديريها بالخف تشد روحها الاخر، وتحاول ديريها فريجيدير. انا دروك قلت لك راني جايبه الحرف والجنجلان، دروك الزرارع كيما راكي حابة ديري هنايا والقرفه. شندير دروك انا؟ كل وحده تزين كيما تبغي. انا اش غادي ندير؟ غادي ندير كيما هكا، هذا الحرف كيما هكا. دوك في طريقه التزيين نتيا وما كي باغية، بصح نتعلموا ندخلوا زرارح في مواكلنا، ملح للصحة تاعنا. نجيب هاد السانوج نديره كيما هكا هكا. دوك في التزيين كيما راكي حابة، ها ندير هاك كاع كيما هكا، ساهله، شتيها ساهله وصحية. ها ماشي خير شهر رمضان راه في الطريق تاع التحليات والاخر، على ما نديروش تحلية كيما هكا للصحة تاعنا. وهذه قرفه ندير تاني غير هكا شوية مدردر، غير شوية تاني هكا من الفوق. donc قلت لكم التزيين كيما راكم باغيين، بقات في الخضرة اللي راكي باغيتها. هي بعد اللي زينتها، donc قلت لك التزيين كيما تبغي. كي زينتها بدوك الزرارع، قلت لك انا جبت الحرف وجنجلان، عفوا والسانوج، ودرت شوية قرفه من الفوق. ها هو كيما ها الزراعة كي حبتهم، تنجمي حبه حلاوة، زراعة البسباس، الشنان، هادو كاع ملاح اللي عندها مرض السكر ولا اي مرض. وحنايا طبيعيين ومليح لنا هاد التحلية لشهر رمضان المعظم، ان شاء الله يدخل علينا غير بالصحة. هاي لا التحلية تاع الخضرة، قلت لك اي خضرة جيبيها بصح نفس الطريقة، تبعي الخطوات وكل شيء تنجحي في هاد التحلية وبنينه. قلت لك ما فيها لا سكر لا والو، السكر تاعها هو التمر. شتي التمر عنده فوائد عديدة. درك انايا غادي نوري لك القناة، هيا في اليوتيوب وفي الفيسبوك. Abonnez، j'aime، les commentaires، surtout داك الصبع قعدي غير ديري له كيما هاك، وانايا نكثر لك الوصفات. ها surtout التحليات تاع شهر رمضان المعظم. انا هادو علاه درتهم؟ راني نقي في الثوم باش التحلية ما تجيش فيها ريحه تاع الثوم. هاي التحلية تاع الخضرة تاكلوها بالصحة.